تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى في خلق الرحمن من تفاوت فارجع البصر هل ترى من فطور ثم ارجع البصر كرتين ينقلب إليك البصر خاسئا وبصير ولقد زينا السماء الدنيا بمصابيح وجعلناها رجوما للشياطين وأعتدنا لهم عذاب السعير وللذين كفروا بربهم عذاب جهنم وبئس المصير إذا أمروا بها سمعوا لها شريكا وهي تفور فكانوا يزن غيظ كلما أوتي فيها فالمنزل وخطرت ولو يقيم الإقبال ولا بكان نذير كتبنا كنا ما نزل الله بشيء إن أنتم من ولا كبير قالوا كنا نسمع ونعمل ما كنا في أصحاب السعير واعترفوا بذنبهم فقد يصاب السعير الذي يشون رب هم مغفرة وأجر كبير وأسروا قولكم وجهروا إنه عليم بذات الصدور لا يعلم الخلق واللطيف الخبير هو الذي جعل لكم الأرض ذلولا تمشوا في مناكبها وكل السماء إليه نشرها من فوق السماء أن يخسفكم الأرض فإذا هي تمور أم أمنتم من في السماء أن يرسل عليكم حاصبا وتعلمون كيف نذير ولقد كذب الذين من قبلهم فكيف كان نكير أولم يروا الطير فوق صافات ويخلق ما يشاء إلا الرحمن إنه بكل شيء بصير أمن هذا الذي هو جند لكم ينصر من دون الرحمن الكافرون ينصرون أمن هذا الذي يرزقكم من فقر قبل جميع كل منفور أمن يمشي مكبا على وجهه هذا من يمشي سميعا على صراط مستقيم قل هو الذي أنشأكم وجعلكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون قل هو الذي ذرأكم في الأرض فإليه تحشرون ويقولون متى هذا الوعد وأنتم صادقين قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين فلما رأوا الزلفة نسيت وجوه الذين كفروا وقيل هذا الذي أنتم به تدعون قل أرأيتم إن أهلكني الله وضاعي الرحمن وينزل الكافرين من عذاب أليم قل هو الرحمن آمنا به وليتوكل المسلمون على من ولا المبين قل أرأيتم إن أصبح ماءكم غورا وهي عليكم بماء معين نوح والقلم وما يسطرون ما أنت بنعمة ربك فاجر وإن لك لأجر غير ممنون وإنك لعلى خلق عظيم فسبصر ويبصرون بأيديكم إن ربك هو أعز بمن ضل عن سبيله وهو على المهتدين ولا تطع المكذبين وتمرض بهم ويدهنون ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء مناع للخير معتد هذه عقول من بعد ذلك سليم أنا كان ذا بني وبنين إذا ذكروا يأتنا قال أساطير والإنسان نسيبه والقلب إنا بلونهم كما بلونا سوجا إذا أقسموا ليصرمنها مبين ولا يستطيعون طوعا للغائب من ربك وهم نائمون فأسروا الصلي وتنازلوا في نجد ولا حرب منكم ظالمين فما تركوا من تخافوا من بين خلقنا لجوارهم مسلما قد ولا حد قادر والنار وقالوا النار ضالون بل نحن محرومون قالوا سبحان وقل لكم لو سكر قالوا سبحان ربنا إنا كنا ظالمين فأقبل بعضهم على بعض كلامهم قالوا يا ويلنا إنا كنا طاغين صاروا ما جزينا خير منا إلى ربنا راجعون كذلك العذاب والعذاب الآخرة أكبر كانوا يعلمون إن للمتقين عند ربك النعيم فنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم وتحكمون لك الكتاب تدرسون إن لكم به لما تخيرون لكم أيمان علينا بالغة لا يطيع وإن لكم لما تحكمون سلوا أيهم بذلك زعيم أم لهم شركاء فليأتوا بشركائهم إن كانوا صادقين يوم يكشف عن ساق ويدعون إلى السجود فلا يستطيعون خاشعة أبصارهم ونقول الله فقد كانوا يدعون إلى السجود وهم صالمون فذرني وإن يكذبوا بهذا الحديث سنستدرجهم من حيث لا يعلمون وأملي لهم إن كيد متين أم تسألهم أجرهم من مغرب فلهم عندهم الغيب يكتبون فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ ناداه ربهم لولا أن تداركه نعمة من ربه للبث في العراء وهو مذموم فاجتباه ربه وجعله من الصالحين وإن يكاد الذين كفروا ليزلقون بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين الحاقة ما الحاقة وما أدراك ما الحاقة كذبت ثمود وعاد بالقارعة فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية وأما عاد فأهلكوا بريح عاتية سخرها عليهم سبع ليال وثمانية أيام حسوما فغرقوا فيها سرعا كأنهم أعجاز نخل خاوية فهل ترى لهم من باقية وجاء فرعون ومن قبله والمؤتفكات بالخاطئة وعصوا رسول رب الله فالمخلص الراضية إنا لما تقى الماء حملناكم الجارية لنجعلها لكم تذكرة وداعيها أذن وهي فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة فحملت الله وإتبار وتقطع دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فيومئذ وهي والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يوم ثمانية
يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خافية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه وهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابي ولم أدر ما حسابي يا ليتها كانت غافية ما أغنى عني مالي هلك عني سلطانية خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم لا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم حاضر أمام ولا طعام إلا بالحسن لا يقول إلا الخاطئ فلا أقسم بما تبصرون ما لا تبصرون إنه لقول رسول كريم وما هو بقول شاعر قليلا ما تؤمنون ولا بقول كاهن قليلا ما تذكرون تنزيل برب العالمين ولو تقول علينا بعض الأقاويل لأخذنا منه من لدن فما منكم من أحد من حاجزين وإنه لتذكرة للمتقين وإنا لنعلم أن منكم مكذبين إنه لحسرة على الكافرين وإنه الحق اليقين وسبح باسم ربك العظيم سأل سائل بعذاب واقع للكافرين ليس له دافع من الله ذي المعارج فعرض الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة فاصبر صبرا جميلا إنهم يرون بعيدا ونرى قريبا يوم تكون السماء كالكهف وتكون الجبال كالعهن ولا يصح حليما عما يسرون ويدرون للمنتج من عذاب يومئذ بمنيه وصاحبته وقيل مسيرته الذي تؤمن من بالله جميعا ثم يدرك الله إنها لكانت ساعة للشباب قلوبا أكبر وتقلب وتولى وجمع فهو يئن الإنسان قل دعاه وإذا مسه الشر جزوه وإذا مسه خير وإلى المصلين الذين هم الصلاة دائما الذين في أموالهم معلوم للسائل والمحروم والذين يصدقون ويؤمنون والذين من عذاب يشركون إن عذاب ربهم المؤمن إن عذاب ربهم وإن عذاب والذين إن عذاب ربهم والذين يقولون حافظوا إلا على أزواجهم وما ملكت أيمانهم فإنهم غير مؤمنين والذين هم لأماناتهم وعرضهم والذين هم بشهادة قائمون والذين ولا صلاة حافظهم أولئك في جنات مكرمهم مع الذين كفروا قبلك مهطعين عن اليمين وعن الشمال عزهم يطلب كل امرئ من يدخل جنة عند الله إنا خلقناهم وما يعلم لا تصبر في المشارق والمغارب إنا قادرون على أن نبدل خيرا منهما نحن نسكن من بدر يقولون لهم وقرنا بينهم الذين يعدون يوم يخرجون من الأجداث سراعا كأنهم لا مسؤولين يفرضون خاشعة أبصارهم ترهقهم ذلك اليوم الذي كانوا يوعدون إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم قال يا قوم إني لكم نذير من أن اعبدوا الله واتقوا وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويغفر من أجلكم ثم إن أجل الله لا يغفر لكم قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوت لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا ثم إني دعوتهم جهارا ثم إني أعلنت له وأسررت له إسرارا وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا ما لكم لا ترجون إلا إقرارا وقد خلقكم أطوارا ولم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا والله أخرجكم من الأرض بعد ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا والله جعل لكم الأرض بساطا لتسلكوا منها سبلا فجاجا قال نوح رب إنهم عصوني واتبعوا من لم يزده ماله وولده إلا خسارا ومكروا مكرا كبارا وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا مما خطيئاتهم أغرقوا مغفروا نارا ولم تجدوا لهم من دون الله أنصارا وقال نوح رب لا تذر على الأرض من الكافرين ديارا إنك إن تذرهم يضلوا عبادك ولا يلدوا إلا فاجرا كفارا رب اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات ولا تزد الظالمين إلا تبارا قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولم نشرك بربنا أحدا وأنه تعالى جد ربنا ما اتخذ صاحبة ولا ولدا وأنه كان يقول سفيهنا على الله شهادة وأنا ظننا أن لم تقول الإنس والجن على الله كذبا وأنه كان رجال الإنس يعودون برجال والجن ذات امرأة وأنهم ظنوا كما ظننتم أن لن يبعث الله أحدا وأنا لمسنا السماء فوجدناها مليت حرما شديدا وشهبا وأنا كنا نقعد منها مقاعد للسمع فمن يستمع الآن يجد له شهابا رصدا وأنا لا ندري أشر نريد من في الأرض أم أراد بهم ربهم رشدا وأنا من الصالحون منا كنا ذلك كنا طرائق كددا وأنا من الصالحون منا كنا ذلك
وكدنا ظننا أن لن نعجز الله في الأرض ولن نعجزه هربا وأنا لما سمعنا الهدى آمنا به ومن يؤمن بربه فلا يخاف بخسا ولا رهقا وأنا منا المسلمون ومنا القاسطون فمن أسلم فأولئك تحروا رشدا وأما القاسطون فكانوا لجهنم حطبا وأن لم يستقاموا على الطريقة لأسقيناهم ماء غدقا لنفتنهم فيه وإن يعرض عن ذكر ربه يسلك عذابا صعدا وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا وأنه لما قام عبد الله يدعوه كانوا يقولون عليه لبدا قل إنما أدعو ربي ولا أشرك به أحدا قل إني لا أملك لكم ضرا ولا رشدا قل إني لن يجيرني من الله أحد ولم أجد من دونه ملتحدا إلا بلاغا من الله ورسالته من يعص الله ورسوله وإن له نار جهنم خالدين منها أبدا حتى إذا رأوا ما يوعدون فسيعلمون من أضعف ناصرا وأقل عددا قل إن أدري غير ما توعدون أم يجعل له ربي أمدا عالم الغيب ولا يظهر على غيبه أحدا إلا من ارتضى من رسول فإنه يسلك بين يديه من خلفه رصدا ليعلم أن قد أبلغوا رسالات ربهم وأحاط بما لديهم وأحصى كل شيء عددا يا أيها المزمل قم الليل إلى قليلا نصفه وانقص منه قليلا وزد عليه ورتل القرآن ترتيلا إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا إن لك في النهار سبعا طويلا واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذ وكيلا واصبر على ما يقولون واهجرهم هجرا جميلا وترتب المقدمين وللنعمة مهر قيلا إن لدينا أنكالا وجحيما وطعاما ذا غصة وعذابا أليما يوم ترجف الأرض والجبال وكانت الجبال كثيبا مهيلا إنا أرسلنا إليكم رسولا شاهدا عليكم كما أرسلنا إلى فرعون رسولا فعصى فرعون الرسول فأخذه أخذا وبلا فكيف تتقون إن كفرتم يوما يجعل الولدان شيبا السماء والقدر به كان وعده مفعولا إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا إن ربك يعلم أنك تقوم أدنى ثلثي الليل نصفه وثلثه وطائف من الذين معك الله يقدر الليل والنهار علم أن لن تحصوه وتاب عليكم فاقرؤوا ما تيسر من القرآن علم أن سيكون منكم مرضى وآخرون يضربون في الأرض يبتغون من فضل الله وآخرون يقاتلون في سبيل الله فاقرؤوا ما تيسر من أقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وأقرضوا الله قرضا حسنا وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله هو خير وأعظم أجرا واستغفروا الله إن الله غفور رحيم يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر وثيابك وطهر ورجل طهر ولا تمنن تستغفر ولربك فاصبر فإذا نذر في النار فذلك يومئذ يوم عسر على الكافرين غير يسير ذرني ومن خلقت وحيدا وجعلت له مالا ممدودا وبنيا شهودا مهدت له ذريتا ثم يشفون إنك كلا إنه كان بآياتنا عنيدا سأرهقه سودا فقدر وقدر فقتل من قدر ثم نقول ثم قتل كيف قدر ثم نظر ثم عبس وبصر ثم أدبر واستكبر فقال إن هذا إلا سحر يبصر إن هذا إلا قول البشر فأرسل البقر ما أدراك ما سحر لا تلقي ولا تذر لباحة للبشر عليها 19 وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا ولا يرتاب الذين أوتوا الكتاب والمؤمنون وليقول الذين في قلوبهم مرض والكافرون ماذا أراد الله بهذا مثلا كذلك يضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وما يعلم جنود ربك إلا هو وما هي إلا ذكرى للبشر كلا والقمر والليل إذا تنفس الصبح إذا أسفر إنها لإحدى المرادير للبشر لمن شاء منكم أن يتقدم ويتأخر كل نفس ما كسبت رهينة إلا أصحاب الجنة في جنات يتساءلون عن المجرمين ما سلككم في سقر قالوا لم نكن من المصلين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نخوض مع الخائضين وكنا نكذب بيوم الدين حتى أتانا بما كان نفعه شفاعة الشافعين فما لم نستغفر لمرئ كان نحو المستنكر فرد الكفر بل يريد كل امرئ ممن يطاف من الشرف كلا إنها تذكرة وإن شاء ذكر وما يذكرون إلا إن شاء الله وما يذكرون إلا إن شاء الله وأهل التقوى وأهل المغفرة لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه بلى قادرين على أن نسوي بنانا بل يريد الإنسان ليحيى ما يتغير يوم القيامة
فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر كلا لا تذر إلى ربك يومئذ المستقر ينبأ الإنسان يومئذ ما قدم وأخر الإنسان ما نفس بصيرة ولو القوم عاذرة لا تحرك به لسانك لتعجل به إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه واتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة وجوه يومئذ باسرة ثم يفعل بها فاقرة كلا إذا بلغت التراقي وقيل من راق وظن أنه الفراق والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى يحسب الإنسان أن يترك سدى لم يكن نطفة من مني يمنى ثم كان علقة فخلق فسوى وجعل منه الزوجين الذكر والأنثى أليس ذلك بقادر على أن يحيي الموتى فهل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه وجعلناه سميعا بصيرا إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا إن يشرب بها عباد الله يبصرونها تبصيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره عين يشرب بها عباد الله يبصرونها تبصيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويدعون الطعام على حب مسكين ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا إنا نخاف من ربنا يوما عابدا قمطريرا فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقوا نذرا وسرورا وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قوارير من فضة قدروها تقديرا ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا عينا فيها تسمى سلسبيلا ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيت ما سرتم كلوا منثورا وإذا رأيت ثم رأيت نعيما ملكا كبيرا آليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاه ربكم شرابا طهورا إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا فاذكر اسم ربك فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما وكفورا واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نحن خلقناهم وشددنا آثرهم وإذا شئنا بدلناهم ظالم تبديلا إن هذه تذكرة وإن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا وما تشاءون إلا إن شاء الله إن الله كان عليما حكيما يدخل من يشاء برحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما والمرسلات عرفا والعاصفات عسفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نورا إنما توعدون لواقع والسماء ذات السماء والمرسلات عرفا والعاصفات عسفا والناشرات نشرا فالفارقات فرقا فالملقيات ذكرا عذرا أو نورا إنما توعدون لواقع فإذا النجوم طمست وإذا السماء فرجت وإذا الجبال سقطت وإذا الرسل أقتت لأيام أجلت ليوم الفصل وما أدراك ما يوم الفصل ويل يومئذ للمكذبين ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين ويل يومئذ للمكذبين ألم نخلقكم من ماء مهين وجعلناه في قرار مكين لا قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون ويل يومئذ للمكذبين ألم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات واسقيناكم ماء فراتا وإن يومئذ للمكذبين انطلقوا إلى ما كنتم به تكذبون انطلقوا إلى ظل ذي ثلاث شعب لا ذليل ولا يغني من اللهب إنها ترمي بشرر كالقصر كأنه جمالة صفر ويل يومئذ للمكذبين هذا يوم لا ينطقون ولا يؤذن لهم فيعتذرون ويل يومئذ للمكذبين
هذا يوم الفصل جمعناكم والأولين فإن كان لكم كيد فكيدوا ويل يومئذ للمكذبين إن المتقين في ظلال وعيون وفواكه مما يشتهون كلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون إنا كذلك نجزي المحسنين ويل يومئذ للمكذبين كلوا وتمتعوا قليلا إنكم مجرمون ويل يومئذ للمكذبين وإذا قيل لهم اركعوا لا يركعون ويل يومئذ للمكذبين فبأي حديث بعده